مسكونة قاعدة 100% حومة، زنقة crazy هبلونا مع سمير غير الهول، رمزي بالغربة مغروم، دادي من الخدمة محروم، يسلم بكري خير من اليوم، الجن يخلع فينا. دائين عليكم. تمتم يخلصوا les unités هنا، سبحان الله. انت تمتم تبدا تشكي. دقيقة خويا، اربع unité. حبيتوا لينا ايت ارا هنا انت ثاني. رجع له التليفون. وش بيك مسمار انت يا صاحبي؟ شكون هذا ايت ارا هذا؟ ايت ارا ما تعرفوش. الله يبارك يا سمير خو، والله ما شاء الله. الله يسلمك. سمير ارا 20 يا خو، والله غير. والله مزيان باه عطيت لك يا يا خو والله العجوزة مريضه مسكينه ما كانش. شوف 20 من la caisse نحيها من الحساب. هاكو. بارك الله فيك، والله راني زقو يا الله يبارك يا. يبارك فيك. با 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 يا خو ارا unité. unité. unité يا. هاك خويا. صح ان شاء الله يا ربي يعطيك شكاره لويز وفيزا الانجليز. ارا 20 000 باش خرجت بالسيف. والله غالب يا معليش، وانت ثاني طحت فوندا يا ترمي علينا. ارا راك شحال. هذا لازم تلبس مع gilet pare-balles تيري. يا حليل يا حليل. هذوما اللي يديروا التاويل. اوه واش خويا ça va؟ ارا شما ارا. اوه ارا 20 000. ما عنديش. ارا 20 000. كاش كاع. معليش ارا نشرب. وسمير. صح اسمع. حبيبي خلصت عليك بلي جوي ها. واش دير يا خو؟ اسمع حبيبنا راه 5000 هذاك مسيو ارا. او في الانجليز خويا. ما تقوليش راح. تصور فيسبوك مع بيك بانك. ما قاليش عباك. بيع الفلوس بيع ويزغد هذا. والله غير راح والله غير. راه ويزغد. سلام بالله غير. داتي واش راك خو؟ راه 20 000 يا خويا حبابة. 20 000 لا حبيتي ولي كيما ايت ارا، والله غير تريح لنا في الجزائر. راه شوف شي واحد يعطيك 20 000 راه. 20 000 يا شيخ. والله ما نكذب. ما انا طماع، انا مش تاع غربه، الله عيب عليكم. اقسم بالله غير عيب عليكم، انا نموت على حومتي، انا كي نلحق الغربة عباك نكره حياتي، نحب غير وقتاش نولي. واش فيها حومتك باش تحبها انت؟ اولهم سمير الكذاب mythomane، ينفونتي حكاية باش الحومه كاع تهضر عليه، par exemple يقول لهم انا ما خدم ما ياخذ dossier تاع الفيزا. فيزا راك رايح. مي رايح لانجليز ندخل حتى لواحد عباك الحومه يعسوا يقرعجوا وقت تغلي خويا. عيب عليه سرك في باب ما تكسرش راسك. هاي خلاص هاي جات رولي دادي نروح. حتى لواحد حتى لواحد. مهني سامي. السلام عليكم. صح. قولوا لي شتيرة. والله غير عتيرة جا سامي. هما يغيروا من احنا جزائريين. خويا سمير كل طاب هذا في عفسه اخو، فهمنا اخويا. مختار بيناتنا واحد ال dossier تاع الفيزا، قولوا حتى لواحد. والله غير نفرح لك يا خويا سمير، ربي يسهل لك ان شاء الله. حلال ان شاء الله. ربي يسهل يا سمير، والله غير ندعي لخويا ربي يسهل. مختار ميتة في البيت. ربي يسهلك. ما فهمتش انا يا خويا، دائما هكذا يرفزوني انا في الفيزا، انا حاب نروح يا خو، نروح محطة انايا. وين تروح؟ الانجليز. نروح الانجليز وين جات يا فيكم غير ما عندنا انتم، واقيلا سمعت سميرة ورايح حبيت تروح. لا قال لكم انا قال لي. والله قال لي. اسمع قال كاع الحومه. علاه؟ يو كذاب. والله ما نكذب. الحومه جاي سامعه والله غير. ويدير واحد الكورطه بابك ما فيش كاع واش فيها هذيك الكورطه. انا حاب ندخل في هذاك الكورطه. يا خويا كنا كبتو يا خويا. السلام عليكم. يا روح انا غادي نمشي. طلع جيبهم الكورطه على صبر بالميجي. يا فيزا الانجليز. بهدلتني على بالك. راه هو جا. واش ريكي حبيبي كيفا؟ واش تشيبا؟ كاين والو يا اخو. واش غندير؟ غنكريسيو. انجليزي اش كيما مداري. في الحومه كاين groupe produits chimiques بالحنه، غير يطيحوا زقوا يدوروها بابا سالم. هكذا ينافيكيو باش يلقاو العشية بتبنيجه هي كاع. انا فاش تعجبني الناس على بالهم بيهم، بصح يديروا لهم قسطوهم، يرموا لهم شوية تقرقيبات. زنقة تحراش فارغين شغل، يجوز يقولوا له. كانيش يا. يجيبها لروحو هذاك راحت عليه. هذا هو الصامت تاع الحومه، يموت على طوموبيلتو tellement غسلها بزاف حالت. نحب نستشفى فيه كي ما يلقاش بلاصة وين يقاري، يهبل يقعد سوايع هو يستنى. والله ماني طالع، ناكل هنا انا. تلقى بلاصة. شنو يديروا لها طوموبيل انا؟ هكذاك قاعد صامت وغير يلقى بلاصة كيفاش يقلع. هكذاك وما يتهناش، كل نص ساعة يحبط يفيريفيها. وسامر خلاص طفى مسكين. قالوا لي اسمع اسمع قال لك. Et à la fin bien sûr عندنا معاد le grand joueur، نموتوا عليه، عنده واحد الموهبة ياكل في chewing-gum ويجونغلي به، يحطه في فمه normal يلعب به من الغدوه. حاجة اللي تعجبني فيه la précision، يا خو اوزيلو ما عندوش هكذايا. كي نقولوا جيبها له في الراس يجيبها له في الراس. اقسم بالله هاي ولاش نحب نقعد في الحومه انايا، قاعدين في الحومه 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 تقطع وتقرعيش والعين المسمومه. قاعدين في الحومه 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 تقطع وتقرعيش والعين المسمومه. قاعدين في الحومه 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 تقطع وتقرعيش والعين المسمومه. شوفي فيا 100% حومه، جيت نشوفكم انا من غليزان. كاميرا مان واحد الواحد. هذا هو درواز اللي اسمه تسمعوا بزاف ديال حومه درواز درواز درواز. بزاف الخدمة، ما بزاف الخدمة، هذا الصحبة ما بزاف الخدمة. الحوته اللي صيدناها. منهم bye bye. السلام عليكم، هذا يحفظ عمي احمد الله يرحمه، كان عامل الشرطة، هذاك عمي احمد كان مساهين الله يرحمه عمي احمد في هذه العواشر، ونسلموا على اهله وعلى غانم. السلام عليكم. في نهاية الفيديو.